أنتم لا تلتفتون إلى يعني لا تنشغلوا بما هو خارج، يعني خلوا لا بس لا تنشغلوا. نعم. لا يتصور الإخوة شيخنا بس العفو يعني. لا يظن الإخوة أني راضي عن الوضع يعني كان اتفاقا أنها كانت حلقات تحفيظ ما هي كتيبة. نعم. لا بس هذا خير وهؤلاء في خير، ووالله إن جلوسهم هنا وبهذه الأصوات لا هي أحب إلينا من مكوثهم في الشوارع وفي الأماكن التي لا نرضاها. لا والله أنا الآن فرحت بهذا. نعم. كيف أبناؤنا في بيوت الله خير وبركة، فلا يعني ننزعج من هذا. ثم إنه